السلام عليكم، معكم محمد من قناة مملكة السينما، واليوم راح نراجع ونقيم ونتحدث عن عمل فني جديد. دائما مع الأفلام ودائما مع أفلام الرعب، واليوم راح نتحدث ونراجع فيلم أو سلسلة أو الجزء الأخير من سلسلة الأفلام الشهيرة أفلام الرعب تكساس شانساو مساكر أو مجزرة منشار تكساس، الذي يعتبر من بين أشهر السلسلات في أفلام الرعب، وأيضا السلسلة التي أحبها أنا شخصيا، وأحب حتى السفاح الموجود فيها نظرا لعدة أشياء راح نتحدث فيها عندما نراجع هذا الفيلم. وطبعا إذا أعجبك الفيديو محتوى هذه القناة فتبخل علينا بالاشتراك، تفعيل زر الجرس، الإعجاب ودعم هذه القناة، واللي مش راح يدعم هذه القناة راح أنادي له أبو منشار. السيناريو، خلونا أول شيء نعطيكم نبدأ عن القصة ثم نتحدث عن السيناريو. القصة تتحدث أو القصة هي مستكملة للأجزاء السابقة، ولكن هي مبنية تقريبا عن الجزء الأول. الجزء الأول اللي تكون رحلة من الشباب رايحة إلى أحد الرحلات، فيقوم ليدفيرس أو السفاح بقتلهم، تنجو فتاة واحدة فقط. الفتاة هذه تبقى تبحث عن هذا السفاح 50 سنة للانتقام، والسفاح في هذه المدة عايش مع أمه هادئ، أمه تستطيع السيطرة عليه طبعا، وعايش هادئ معه. في يوم من الأيام تقوم بعض المستثمرين الشباب بشراء هذه البلدة المهجورة، ويروحوا إلى هذه البلدة اللي كانت هارلو في تكساس، ويحاولون معاينة البلدة وأيضا معاينة الأشياء اللي راح يستثمروها في هذه البلدة. فيدخلون إلى أحد الملاجئ، تكون أمه في البيت، يقومون بطردها، تأخذها الشرطة وتصاب بنوبة قلبية، تأخذها الشرطة في سيارة الشرطة إلى المستشفى، يروح مع ابنها طبعا السفاح، وفي الطريق تموت أو تصاب بأزمة قلبية تخليها تموت في الطريق. ومن هنا يحلف السفاح يمين طلاق أنه مش راح يخلي أي شخص في هذه البلدة، كل اللي كانوا سبب في وفاة أمه راح يقوم بقتله. أول مشهد هو طريقة الأكشن اللي كانت، أو طريقة الرعب أو طريقة القتل المرعبة اللي قام بها ليدرفيس أو السفاح في عربة الشرطة، طريقة مرعبة جدا. وبعدها يقوم السفاح بتركيب وجه أمه على وجهه، وتقريبا تبدأ من هنا الرعب ويبدأ القتل وتبدأ المجزرة الكبيرة في هذه البلدة الهادئة. فصراحة من حيث السيناريو، لو تحدثنا من حيث السيناريو، فالسيناريو كان جميل جدا وكان رائع من حيث البناء، من حيث نقاط التحول، من حيث الإيقاع، من حيث الحبكة، كان جميل جدا وكان رائع. وكان أيضا الشيء الجميل فيه أنه كان عقليته أو ستايله مختلف عن آخر جزء شاهدته لهذا السفاح، وتقريبا عن عقلية السفاح في الأجزاء السابقة. في الأجزاء السابقة تقريبا عقلية السفاح ما كانتش الهجوم، إنما كان الاستدراج، استدراج الغرباء. أي غريب يقوم بالدخول إلى هذه البلدة يقوم هو باستدراجه، أو حتى عائلته أو المحيطين به يقوم باستدراج هذا الغريب لقتله بواسطة السفاح. وتقريبا الدافع في السلسلات الأخرى كان هو التنمر الناس عليه، هو أنه مصاب بمرض نفسي ويكره الغرباء ويكره الناس اللي تتنمر عليه أو ممكن تضحك عليه. أو طبعا لو شاهدتم السلسلات السابقة، السلسلة هذه كانت مغايرة تماما. أول شيء اللي يخليه يرجع للقتل ويخليه يعود سفاح من جديد هو أنه يقوم بقتل كل الناس اللي تسببت في وفاة أمه. فهذا كان دافع، ودافع شفتها أنا أكبر من الدافع اللي كان في السلسلات السابقة. أيضا طريقة القتل اللي كانت في الأجزاء السابقة كانت عن طريق كما قلنا الاستدراج والتخفي، ولكن في هذا الجزء كان عن طريق الهجوم. فخلينا نقول أن السفاح كان في حالة هجوم، في حالة هستيريا، في حالة جنون تام مقارنة بالسلسلات السابقة. فهذا الشيء يخليك تشوف نوعا ما شيء جديد في هذه السلسلة. أيضا بعض الأشياء اللي كان لها أبعاد خلينا نقول حتى نفسية. فلما تشوف هذا السفاح يقوم بجر أمه وصرخ وجهها وتركيب وجه أمه على وجهه، فهذا يعطيك مدى وحشية هذا السفاح ومدى جنونه، وأيضا مدى تعلقه بأمه. فحتى هذا شوية يعطيك يعني أحيانا تكون أنت تحس أنك راح تكون في حالة من الشفقة أو التعاطف مع هذا السفاح. أيضا من بين الأشياء الجميلة في هذه السلسلة هو أن السيناريست حافظ على شخصية أو على طباع السفاح اللي كانت موجودة في الأجزاء السابقة، وهي الوحشية، الجنون،
عدم ما فيش شفقة، ما فيش رحمة، وأيضا الذكاء اللي يتسم به هذا المجنون في اصطياد ضحاياه. فهذا الشيء لعمل فارق في الرعب وعمل فارق في الجريمة. تقريبا الرعب اللي كان موجود هنا مش رعب روحاني أو الرعب اللي نشوفه في أفلام الرعب اللي تتحدث عن الروحانيات أو الماورائيات، ولكن كان الرعب هو في طريقة تنفيذه للقتل. تشوف أنه ينشر ناس، يقسم ناس قسمين، يذبح ناس. شاهدنا الضابط اللي قام بقطع عظم من يده وقام بقتله به. فالوحشية القتل هذه تسبب لك رعب، وتسبب لك حتى فوق الرعب اشمئزاز. يعني بعض الناس ممكن أنه لا يستطيع أن حتى يشاهد بعض الأشياء الموجودة في هذا الفيلم من كثرة وحشيتها والشيء اللي كان يتسم به هذا السفاح من وحشية ومن جنون صراحة فاق كل التوقعات. فالنسق العام اللي كان في السلسلات الأخرى أو ستايل اللي كان في السلسلات الأخرى ستايل السفاح حافظ عليه السيناريست في هذه السلسلة. طبعا السيناريست هو غير السيناريست اللي كان في السلسلات السابقة. مؤلف هذه السلسلة هو كريس تومان ديفلين. صراحة كان طريقة صياغته للسيناريو كانت جميلة وكانت رائعة. كان هناك بعض حوالي 3 نقاط تحول خلت السيناريو يتمشى بنسق جميل وجيد، ما يفقدش الإثارة، ما يفقدش التشويق اللي كان في الفيلم. أول دافع طبعا كان هو وفاة والدته، وبعدها كانت كل الدوافع كانت للضحايا من أجل الانتقام من هذا السفاح. ولكن الشيء الجميل جدا وصراحة اللي فاجأنا به السيناريو أو السيناريست أو المؤلف هو القفلة. قفلة يعني لما ترتاح أنت تصير هادئ ريلاكس تريد أن تتنفس الصعداء، يقوم بعمل قفلة عالمية، قفلة رائعة جدا، قفلة مفاجئة. صراحة السيناريو كان جميل وكان جيد وكان رائع، والقصة كانت جميلة وكانت جيدة وكانت رائعة، تخليك ولو أن مدة الفيلم مش طويلة حوالي ساعة و20 دقيقة، تقريبا ساعة و10 دقائق، يعني 70 دقيقة 75 دقيقة، نشيل منها حوالي 20 دقيقة و15 دقيقة اللي كانت في البداية كتمهيد، ولكن البقية حوالي ساعة كلها رعب وقتل وتخليك دائما أو إثارة وتشويق، فتخليك دائما متشوق ومثار ومنتبه في مشاهدتك لهذا الفيلم. فصراحة من حيث السيناريو كان جميل جدا. أما التمثيل فكان جميل وكان جيد وكان رائع. من بين الممثلين اللي عجبوني كانت إلسي فيتشر بدور ليلى، وسارة ياركين بدور ميلودي. هذه الشخصيتين ليلى وميلودي استطاعت أنها تعمل جو في الفيلم، فتاتان بريئتان تصارع سفاح يريد قتله بها، فهذه تعطيك نوعا ما من أو تخليك في حالة من الشفقة على هذين الضحيتين وتحاول أنك تتعامل معهم بكل عواطفك. فهذا صراحة جيد ورائع. أيضا دور السفاح اللي كان لمارك بورنهام قام بدور جميل جدا للسفاح وليذرفيس، وأيضا الفتاة اللي كانت تبحث عن السفاح منذ 50 سنة اللي قامت بدورها أولين فوري. فالتمثيل كان جميل وكان جيد وكان رائع وكان تقريبا العلامة الكاملة. أما الإخراج فكان جميل وكان جيد وكان رائع. ديفيد بلو غارسيا قدم تحفة إخراجية جميلة ورائعة وكان موفق في هذا الفيلم. ونقاط قوة المخرج تمثلت في 3 نقاط. النقطة الأولى هي اختياره للممثلين، فاختياره للممثلين من حيث الإجادة التمثيلية طبعا، وأيضا من حيث خلق أو كسب عواطف المشاهدين. فمثلا أنت لما يختار إلسي فيتشر وسارة ياركين في دور ليلى وميلودي، فتاتان جميلتان صغيرتان رقيقتان، تصارع سفاح بوحشية وبجنون وما عندوش رحمة وما عندوش شفقة. فهذا لوحده يكسب عاطفة المشاهد، يكسب أحاسيسه، يكسب مشاعره، ينمي عنده عاطفة تجاه هذين الشخصيتين. فهذا النقطة الأولى. وأيضا اختياره لمارك بورهام كسفاح. النقطة الثانية هو تصويره لمشاهد الإثارة ومشاهد التشويق لتحبس الأنفاس، لتخليك متشوق وتخليك متوتر وتخليك يعني في حالة من الستريس. النقطة الثالثة هو تصويره للمشاهد القتل.
شفنا مشهد الضابط اللي كان مع السفاح في العربة، شفنا طريقة قتله للضابط الثاني، شفنا طريقة قتله في الحافلة لما دخل إلى الحافلة وبدأ يقطع في الناس تقطيع، ليقطعه من النصف، لذبحه، لشقه على الجنب. فطريقة تصويره للقتل وللناس تقطع إلى نصفين، وهذه طريقة الرعب وطريقة القتل الوحشية اللي صورها المخرج كانت من بين نقاط قوة الإخراج. فالإخراج صراحة كان جميل جدا وكان رائع وكان العلامة الكاملة. التقييم: فيلم مزرعة منشار تكساس في هذه السلسلة كما قلنا جاء بشيء جديد، أو جاء من منظور جديد، أو جاء بستايل جديد مختلف عن السلسلات السابقة. هذا مش عيب، ولكن هذا شيء من باب التجديد أو من باب الإبداع. الأشياء اللي عجبتني، أو من بين الأشياء اللي عجبتني في هذه السلسلة كما قلت لكم، كان هو التجديد، دوافع جديدة، رؤية جديدة، ستايل جديد للسفاح. ولكن من الأشياء اللي ما عجبتنيش في هذه السلسلة صراحة هو كان غياب البعد الدرامي في القصة. القصة كان فيها قصة درامية واحدة أو بعد درامي واحد، كان ما بين أخ وأخت، ليلى وميلودي. في الأجزاء السابقة وبعض الأجزاء السابقة كانت مثلا تكون هناك رحلة لمجموعة من الشباب أصدقاء، تكون بيناتهم أول شيء الصداقة، هذه أول بعد درامي. تكون هناك يكون فيهم كابلز، حبيب وحبيبة، زوج وزوجة، يكون الأخ مع أخته أو الأخ مع أخوه أو الأخت مع أختها، يكون ثلاثة أصدقاء مع ثلاثة آخرين أصدقاء، تكون بيناتهم أيضا حالة من الحسد أو حالة من الكره. فهذا الشيء يخلق بعد أو يخلق ثقل درامي ويخلق قصص درامية كثيرة، فتخليك شوية منتبه أو عواطفك كلها في هذا الفيلم. فهذا الشيء اللي ما عجبنيش في هذه السلسلة كما قلنا، اللي كان فيها قصة واحدة أو بعد واحد درامي مقارنة بالسلسلات الأخرى. ولكن على العموم فهو فيلم جميل ورائع ويستحق المشاهدة، والتقييم له بالأرقام نعطيه 7.5 من 10. نتفليكس استطاعت أنها تقدم فيلم جميل وجيد ورائع لسلسلة منشار أو سفاح منشار تكساس، واستطاعت أنها تقدم خلينا نقول فيلم بستايل وبرؤية وبدوافع جديدة مقارنة بالسلسلة السابقة. صراحة بالنسبة للناس اللي تحب أفلام الرعب وأفلام السفاحين وأفلام القتل الوحشي، فهذا الفيلم راح يكون جيد ورائع بالنسبة لها وراح تستمتع به. هذا اللي كان معنا بخصوص متجرة منشار تكساس. إذا عجبك هذا الفيديو محتوى هذه القناة فلتبقى علينا بالاشتراك، تفعيل زر الجرس، الإعجاب، التعليق، مشاركة مع أصدقاء، دعم هذه القناة. إلى الملتقى، سلام.